عندي دفتر بس لسامي الأصدقاء، كان من كثر الربع ما ينطبق، مسجله كل صفحة باسم صاحب عزيز، منا قصاصة ورق ما تنتشك، أو هالزمين شحت مواقف الأصدقاء، قمت من النص أشلح انطبق، ويعمت عيني بقبض الجلاد، ذاك بال200 وبخطوط الزريق، ذاك بال200 وبخطوط الزريق، وهي بلوى على الورق ما يمشي خيط، ليش خيط الورقة لما تنفتك، ليش خيط الورقة لما تنفتك. لازم نسولف. خاف قالوا لك حجي عوفه ويجيك، اللي بي يسولف ما حجالك بالصحيح، اللي عندني السوء اشم دورة قفاه، يطيح من عيني قبل لا من نطيح. اني مو ذاك اللي يتشلف بالثياب، اللي يصير تراب اصير بوجه ريح، اللي يصير تراب اصير بوجه ريح. اسمع مؤنث بعد لا تودي طارش وانتهى الموضوع، او كل من يجي البيت للصلح مرفوع، شفت زينك كبر قلت لك شنيك الضوء، قلت لي وداعتك ما بي شي مقضوب، كلام الحق يقال اضرب على التفاح، بس كلش كرهته من طلع معذوب، بس كلش كرهته من طلع معذوب. نجم هذا المحلل اللي الحسبه، شكرها قدر اللي هواك حسبه، تاخذنا على درب جفاك حسبه، حسب الباب بيتك ترد بيه، وحسب الباب بيتك ترد بيه، بكيفك وانت وحده اختار سليم، حرب والناس مو بايات سلم، علي النوب اللي تفوت سلم، عدل يلي بسلامك طمع بيه، عدل يلي بسلامك طمع بيه. هذا مقبول زواج الله يعوضك. مش كده؟ هذا مزور على روحي. شنو اخباركم وراكم؟ والله الحمد لله.